عاش هارون الرشيد الخليفة العباسي الخامس حياة حافلة بالأحداث العظيمة والأمور الجسام، فانشغل المؤرخون بسرد الحروب والغزوات وأحداث السياسة وشؤون الشعر والأدب في عهد الرجل، متجاهلين بذلك قضية وفاته والأيام الأخيرة من حياته، لا سيما وإنه مات مريضا في أرض طوس، ومثل هكذا ميتات لا تثير نهم وفضول المؤرخين. بيد أننا ونحن نقلب صفحات التاريخ وجدنا أن ميتة الرجل ربما كانت بسبب خطأ طبي، وهو أمر بحد ذاته يستحق الوقوف عنده، كما أن الرواة ألمحوا إلى أن الرشيد قد علم بأي أرض سيموت، وإنه حفر قبره بالفعل قبل الوفاة بليالي أو ساعات. إليكم قصة وفاة الرجل وكيف كانت ردة فعله حين علم بخطأ طبيبه، وماذا فعل في قبره الذي حفره قبل أن توافيه المنية. يقول الطبري أن جبريل بن بخت يشوع، وهو طبيب سرياني مشرقي عاش في بغداد، وكان الطبيب الخاص بهارون الرشيد، ومن بعده صار طبيب الأمين، ومن بعد ذلك طبيب المأمون. يقول أن ابن بخت يشوع هذا كان مع الرشيد في الرقة، وإنه كان يدخل عليه في كل غداة فيتعرف على حاله في ليلته وكيف كان، فإن أنكر شيئا في صحته وصف له العلاج، ثم ينبسط الرشيد فيتحدث في أمور جواريه وما عمل في مجلسه ومقدار شربه وساعات جلوسه، ثم يسأل طبيبه عن أخبار العامة وأحوالها. وينقل الطبري أن ابن بخت يشوع دخل على الرشيد غداة يوم فسلم عليه، فلم يرد الرشيد ولم يرفع طرفه، وكان عابسا مهموما، وبقي على ذلك الحال مدة من النهار. فلما طال الأمر قال الطبيب للرشيد: جعلني الله فداك، ما حالك هكذا؟ أعلة؟ فأخبرني بها، فلعله يكون عندي دواؤها، أو حادثة في بعض من تحب، فذلك ما لا يدفع ولا حيلة فيه إلا التسليم، أو فتق ورد عليك في ملكك فلم تخلو الملوك من ذلك. فرد الرشيد: ويحك يا جبريل، ليس غمي وكربي لشيء مما ذكرت، ولكن لرؤيا رأيتها في ليلتي هذه، وقد أفزعتني وملأت صدري. ويقول الطبيب أنه دنا من الرشيد فقبل رجله وقال: أهذا الغم كله لرؤيا؟ إنما تكون من خاطر أو بخارات ردية أو من تهاويل السوداء، وإنما هي أضغاث أحلام، فما رؤياك؟ قال الرشيد: كأني جالس على سريري هذا، إذ بدت من تحتي ذراع أعرفها، وكف أعرفها لا أفهم اسم صاحبها، وفي الكف تربة حمراء، فقال لي قائل: أسمعه ولا أرى شخصه: هذه التربة التي تدفن فيها. فقلت: وأين هذه التربة؟ قال: في طوس. وغابت اليد وانقطع الكلام وانتبهت. فرد ابن بخت يشوع قائلا: يا سيدي، هذه والله رؤيا بعيدة ملتبسة، أحسبك أخذت مضجعك ففكرت في خراسان وحربها وما قد ورد عليك من انتقاض بعضها. فرد الرشيد: قد كان ذلك. فقال الطبيب: فلذلك الفكر خالطك في منامك ما خالطك، فولد هذه الرؤيا، فلا تحفل بها، جعلني الله فداك. قال: فما بارحت أطيب نفسه بضروب من الحيل حتى سلي وانبسط، وأمر بإعداد ما يشتهيه. ومرت الأيام فنسي الرشيد تلك الرؤيا، وما خطرت له ولا لطبيبه في بال. ثم شاءت الأقدار أن يتوجه الرشيد إلى خراسان لمحاربة رافع بن الليث الذي ثار عليه هناك في سنة 192 للهجرة. وأثناء الطريق بدأ يعاني من أعراض علته في بطنه، وتزايدت عليه حتى دخلوا أرض طوس، فنزلوا قصر الجنيد بن عبد الرحمن في ضيعة له تعرف بسناباذ. وبينما هو في بستان تابع للقصر تذكر الرؤيا، فوثب متحاملا يقوم ويسقط، فاجتمع حوله حاشيته يسألونه: ما حالك وما دهاك؟ فقال لطبيبه: يا جبريل، أتذكر رؤياي بالرقة في أني أموت بأرض طوس؟ ثم رفع رأسه إلى خادمه مسرور فقال: جئني من تربة هذا البستان. فمضى مسرور فأتى بالتربة في كفه حاسرا عن ذراعه، فلما نظر إليه قال: هذه والله الذراع التي رأيتها في منامي، وهذه والله الكف بعينها، وهذه والله التربة الحمراء. وأقبل على البكاء والنحيب، ثم مات بعد ذلك ب3 أيام ودفن في ذلك البستان.
كما نقل الطبري عن ابن علي الربعي أن الرشيد أمر بحفر قبر له قبل أن يموت، وإنه سار إلى قبره فقال: يا ابن آدم تصير إلى هذا. ونقل عن بعضهم أنه حفر القبر بموضع يسمى المثقب في دار حميد بن أبي غانم الطائي، فلما فرغ من حفر القبر أنزل فيه قوما فقرأوا فيه القرآن حتى ختموه. كل تلك الروايات تكشف أن الرجل خمن في أي أرض سيموت، بل وحفر قبره وقرأ فيه القرآن. كما أثار الطبري في تاريخه قضية لافتة للانتباه عن سبب وفاة الخليفة، ملمحا إلى أنه ربما مات بسبب خطأ طبي، وإن العلة التي طالما لازمته في بطنه لم تكن لوحدها السبب في وفاته. ويذكر الطبري أن جبريل بن بخت يشوع كان أخطأ في دواء وصفه لعلة الرشيد، وأن الأخير عرف بأن طبيبه أخطأ في العلاج فاستشاط غضبا وأرسل في طلبه، وقال لحرسه: اقتلوه وقطعوا جسده إلى أوصال. وكان قد فعل ذلك قبل سويعات بأخي رافع بن الليث الذي وصله أسيرا، إذ أمر بذبحه وتقطيع جسده. وهنا بهت جبريل وهو قد رأى ما حل بأخي رافع وكيف قطعه الرشيد، فقال له: يا أمير المؤمنين أمهلني إلى الغد، فإنك ستشفى على علاجي وستصبح طيبا معافى. فمات الرشيد في ذلك اليوم. وأيا كان سبب وفاة الرشيد فإن المنية نزلت به منتصف الليل من ليلة السبت ل3 خلون من جماد الآخرة من سنة 193 للهجرة، وكان عمره 45 عاما، وقيل 47، وكانت خلافته 23 عاما وشهرين و18 يوما. ومن أجمل ما قيل في رثاء الرشيد قصيدة لأبي نواس جاءت رثاء للرشيد ومباركة للأمين الخليفة الجديد، قال فيها: جرت جوار بالسعد والنحس، فنحن في مأتم وفي عرس، القلب يبكي والسن ضاحكة، فنحن في وحشة وفي أنس، يضحكنا القائم الأمين ويبكينا وفاة الإمام بالأمس، بدران بدر أضحى ببغداد بالخلد، وبدر بطوس في رمسي.